سلامت شكرات خمي قنيخن ناو channelin قعد حان متأخن كم نتفق نوح كيرنا حكي تأفيكن أنا خلي كاميرا خزير بسروح ندي كير الله همي لخن لو ما أنتي قنجور إزال كنيمة إزال له ولا خمسة أيلك أرسل لني لا مالتي حسب خمس اللي خلو تليت تزاري ويا ولا ساعات أفتال مسألة لي ساعات ندحر دام مسألة تلي أريد سيات فيات لني ناقا عندنا قرط يا قالت ليس كم تو شو المسألة حسب ليك مسألة خليه ليك أخذ خلينا حزين أجت عمي خطوتنا الكوسي عندبت المسألة حسب هذا لخن مسألة له مالت نحنا دك أنستيسي نقول نقدر تتصور تودو حدرك سعز رخبنا سواء سعز رخبنا جلس خليس بزح جزيس أي قدشنا بزح جزيس دك توعتي زي تصوره نحنا دك أنستيو نتصوره نجار لنا إذن بارتات زياتهم زلوا وودي تبعتي أو هيوتكي عايدليكن بتلي نجمرت فقري كان زعيف بحر ندحر داريخنا لهم خوينكن إذا ودي زي خان زيد ليكن كرجع تسألكن يمت إذا لهوك ساعة مدة حبير كنا نتصنحها لهم عندي كابسلك إيه خزارة بكن أوكي هذا أو هيوتخي ليدليكي ودي رح أقيه إلى المخرج كم قالتيو استنريو إلى للزهرة ودي هم زعينت ودي بفقر ما أسمت قبلك مالتي كم لسمت مستردة بدن بهم لفكر يومنا مستردة مالتي السكافت الجوات أخوت صخد اللي خلو هزلامنت بقى في جنجنك يا شاف دك قالكوي طاقن فقرات دينا همينا نينا قليل حتى أخذ على خلا خجن مالتي ليش تخنريو منامني مالتي سلاش يبل صخبين خف فقري مسكني تحفتي بين خص أنقن تبدأ مالتي تتصبيو استنري لنا اللون دعستي كل زين دي يزد كواز دولة لكن كم عدلين تحرش في لني قال لنا الخي تفلالي مهنيات بمتكم حبيرك ياخد أنا هالجبركي وسانا نموسان لعابي ودي تقينو عيد ليكي كم زعانة تودي رحقي خلايد ما فأروح قال زي خل ودي زودات زياتهم له بفلاي دك لهم مالتي بفلاي دك لهم ودات فقرن مجلس حق الزخانة فقرا هيوتهم جمرهم كلتهم ترداديهم يخم حبيرهم تقصل لهم كهم قلا كاوجن بزعبا فقري قلا خلى على الكلوسي عقيس يبلاكي ويلا لا بك أصخب تشاق تزاربي أصخب تشا تفكر خمزة لخي نكسب معكي أصخب تشا بك كل نجار تاخديهم للكي نكسب معكي قبره إيش ولا حتى مع الفقر قال يسأل خي فلتي صقن كله معلتي فقر خي كتجلسي زجابركي كم زفك أركز مول أبو مول تعامامي له ليتقبله عين تودت خوينو زود زون عيد ليكن سلسي نقول أنا استيتي تصلعت زلوا تعتك أنسان شو ودلو عين تودي يورو نقول أنا استيتي تصلعت زلوا ود مالتي confidence زلوا ويكرع خمسة هنا عين تودي غيرنا عين نقبل مبزحتينا قال دك أنا تايني واخويني تاي تاريخني واي قال لنا بلو نقول أنا استيتي عنس لبلو ويلا لا التعبابيو بديو بحفتو بجرل فريندو بإكسو مالتيو لتبدله عين تودي خاون مو أجريت لا أنا كغير يدحن تجري ولا شي طرح يولني مساي طرح فقر يجمر صمني خي ماني خنوخ تغير تخلي لمن تهدي زي أيرتها لمن تحفت زي أيرتها عدمالكو عيرا خبنزنا راوالد لمن تاي زي أيرا إذا نوتس أي تجابراي دك أنا شتوس إلا أتسلوهم بتعم بزحت دك تبعتي له أفقراوي هيوت يعتومو تسلقاتهم كم منفسي يتكاملها كتاب دحري حبيراتهم تخون قال نستيتنا نايس لقيتو منفسي تنخطخون هاي تجابري قال نستيت لقيت ود زلوا ندحر دا خوينو بمنم تعمر خط قير يتخلني خيس خي ملأك أي هونكن ويد ما تأمر سرحتي هونكن رابعي تمساسا البحر زي والودي مالت خزمو أفكاري هونلكي صبق نجر مو يقلصلكي بتصبق موتريتي جابرك مالتي أو زخون ساعات ما بك عم بعبيلو حبيركم تقصلهم لي تخلو أمسيلو بك استفلالي نجر جيرو بفلالي ولكي ويد ما بزين فلالون بلوكي جابرك كواخير حاجة كأخا هندبت مالتي ناسيت عن نجر ركوخ تجمر مسالكي وي وش خمس نفسه وي مستأنكركي تايحشوخ كمزلوم ما تجد ما فكاري خون
በቃ ድማ ዕንበባ ናይ ፍቅሪ ቃላት ምናምን ከዝንበል ይጅምርና ተመሳሳሊ ባህሪ ላይ ብሉ ወዲ ተኮይኑ ምስ ዝወዲ እዚ ምንም ዘጽንሕ የብልክን ጸኒሕውን ምንም ትኸስብሉ ኣይኮነን ካብ ብሕዚ ትኸይ رحق ليو أي واتسكني شاد شيء ليز التعامل من الود نحر أخوين ليز التعامل من اللي خلك خلخو هزل عملت أجات أمين هذا جابت حك نوال مو يولو جن حما أنا جربت حك نوال مو ما تعمل تقبت حل إلك تحسبه دويل كله جت كل خل عين تودديو حما أنا جربت حن خطولية اللخي كرنجز الخل عين تودديو يسوي إذا سمعتوا ترح يزدليك እዚ ሲሪየስ ዝኾነ ነገር እዩ ባይዘወይ በቃ ኣብ ጽቡቕን ኣብ ሕማቕን ግዜና ክወፅሑልና ዘይኽእሉ ተኾይኖም ከመይ ገይሩ ፅባሕ ንጎሆ ቁላድ ወሊድኩም ሓዳር ጌርኩም ገለሲ ከመይ ገይሩ እዩ ፕሮቴክት ክገብረኩም ዝኽእል ከመይ ገይሩ ሓላፍነት ክወስደልክ ዝኽእል እና ለይተተኣማመንሉ ቦይፍሬንድ ድሕር ደኣ ኮይኑ ገና ቆልዓ እዩ ኣይበሰለይ ማለት እዩ እዚ ወዲ እውን ኣየድልየክን ሸውዓይ ችኩል ወዲ ወይለለ ቀልጢፉ ለፍቅር كذا أو كل تسوون فرحي زلنا لولو دك توعتي إيات ملكت بتلي حزي بزحب له ما نمسا مالتي أو كل تسوون نسب لايكي خاتقبرن بار فرق حزك أي خالني قبل حزن خلات مالس أو كل تسوون زخنا ودريسي واو دسي زبل كامل كعوم من سوايو يخطو اللي تخلم بي فرحي زنك تولي تخلي حاسوت بقى ندحف فرح يزن لك الله خوينا ولي تربح جزي ما تدخل خي قال لك تهلي مالتيو إيماجن ببخل تسو من أفل علي مسخن ديدك أنستيو يرخب فقرو مسخن ديدك أنستيو شيرز قبر مالتيو نعم ديدك أنستيو مالتيو كيرك نلولا فقرنا فتوت لي فلت عينة وديو مالتينا أخل تسو من عخك فكر خلو دحر خل تسو من لا خالت مفكاروس للي يترف قلتي فكيرا لي الودي تلق أريك شامني قرنيا مالت حزي بقى تاي قبر قلقل انو دق تبعتيسي منم نقروم ايتفلطون بقى ايتفلطون يلك لخو خير خين حزا ختزارو يا خلخسي خمس كو غير لايو شوكوليت كو غزي لايو ناوز كو حيزنا خيدو نيرو بقى مكنو تتريا اجزو تتريا قالنا بالخي وي اكدادو تتريا بسم ام جناچكو يو قالنا الخي اختو غعم بيسي كابزو وصاي بزعبات تودي منم تفلطو ነገር ይብልኺ ምክንያቱ ምንም ኣይተዛረበኪ ክትፍቅር እንትኽእል ብገንዘብ እያ ኢሉ ስለለኣምን ገንዘቡ ጥራሕ ከምዚ ኣናበለ ይርኤኪ ንስኻ ድማ ተን ገንዘብ ከምዚ ቋሒልካ ክትጥምቲ ብዛዕባ ትፈልጥዮ ነገር ይብልክን ጉረኛ እዩ ምንም ቁም ነገር የብሉን ንዓኹ እውን ይግበአክ እዩ ኢሉ ሓስቦ ነገር የለን በቃ ብገንዘቡ ጥራሕ ይክሕዘክ ዝኽእል ማለት እዩና ከምዚ ዓይነት ወዲ ተኮይኑ ንቁም ነገር ልኾን ኣይኮነይ فقرت أي فلتن بجنزو لا يعينت قال نستيتي كراكب خمل خل إيو الحس مالت كود استوتا مقبال قالوكو نفلت بس يزول لقاب جن مس فقري مس من كوخاب مس حاليوت طبقنا جر مس حس مس محساب كون خلو إيو بس الكم توسخ تهويني تاشعي ما راح تلي خوين الخي ما راح يلي يخون حتى أخوين في فقرة وركوبهم كي تقربي خمس عين تودي مالت كمز مرحتي كخونو لا يخلو ودات ندحر دا خوينم تفقراو ركب مالتيو بزح غزي ري خنت خوينكن قطرو تحس اذا قال نراخب با نافيق كابا از كل ነገር ተዘጋጂ ንስኺ ክትኾን ሓዳር ማዚና ንገብር በቃ ኸይድ ብርክ ኺልክ ቀለበት ክትኣስርሉ ይልጽበይክ ሽማግለ ክትለኽ ገለ ይልጽበ ከምዛ ዓይነት ወዲና በቃ ሓላፍነት ከም ለይ ክእል ወዲ ምልክቱ ታዩ ንምድዋልሲ ፕሮሰስ ለብዝሕ ኩሉ ነገር ብናይ ዓምድ ጠጠውን ክል ዝገብር በይነ ክትሽከም እዩ يفكرك كويا يبلك خطوله خلخي ግን ቼክ ጌርካ ይፈልጥ ለዋህ ይዝመስል በቃ ና እግዚአብሔር ሰብ ገለ ይዝመስል ካው ግን ዋላ ሓደ ግዜ ልምጥነክ ህይወት ክህበኪ ልኽእል ዓይነት ወዲ ኣይኾነይና ከምዛ ዓይነት ወዲ ሓላፍነት ክወስድ ለይኽእል ተኾይንለ እዚ ወዲ ዘየድለኪ ብገና ብስሩ እዮሞ ኩሉ ነገር በይንኸ እንድሕዳት ገብሩ የተኾይንከ ሕዘውን كيف خد مالتي الشي تعيلك المرحلة اللي هنا الشي عسري لله بزعبة إكسو للزارب زود الزوالتي كم زعينة تودت إكسو مال علوم للزارب وخن بزح كزي
ምእንታን ንነብስኽ እናነፃፀርክንሲ ልዕሊኣ ክገብረሉ ከይኸፍኦ ናብኣ ከይምለስ ከይትድውለሉ ክትብላ እዚ ናቱ ዝኒኢካ ዝና ድራማ ሂወቱ ሲ እስኽን ክተቐፅላሉ ዝደሊ ዓይነት ወዲ እዩ እንታይ ይብሉኻ ብዙሕ ግዜ ማለት እዩ ዋህ ተኣኽ ጓሊስ ክስጫጫቃ ኤክሴት እትርእያማ ሓንቲ መዓልቲ እኳ ችግራት ንለይትፈልጥ ሓንቲ መዓልቲ ተኣኽስ ከምዘይትገብር ኤክሴት እትርእያማ ስላ ኩሉ ግዜ እኳ ከምዚ ትገብረለይ ነይራ ይብለኪ ከምዚ ዝገብሩ እኒአውና ንነብስኽን ምስ ኤክሶም ናነፃፀርክን ንኽትነብራ ብነብስኽን ኮንፊደንስ ከይስምዐክን ዓርስኽን ከይትኾና ኩሉ ግዜ ልዕልታ ኤክሱ ኮይንክን ንኽትርከባ ብኩሉ ግዜ ንኣ ጥራሕ ንክትሓስባ እሶም ከም ድላዮም ዓብለልትን ክኾኑ ዋላ ተጥፍአ ኣጥፍኣ የጥፍአ ምስ ኤክሱ እናወዳደረ ንዓኸ ክድህለክ ዝፍትን ዓይነት ወዲ እዩ ዝኾነ እውን እና ብዛዕባ ኤክሱ ተዛሪቡ ለይፀግብ ተኾይኑ እውን ምምላስ ትኽእል ኢኻ ክትብልዮ ትኽእል ኢኺ ናይ መወዳእታ ስምዒቱ ለይቆፃፀር ወዲ ሕዚ ብዙሕ ግዜ ንሕና ደቂ ኣንስትዮ ንሽወደሉ ርእሲ እዚ እዩ ሲሪየስ የክኾነልክን ኣብዛ ቶፒክ እዚኣ ማለት ስምዒቱ ክቆፃፀር ለይኽእል ማለት ከምዚ ከይበኪ ከይበሳጮ ንዓኸ ፍቅሩ ከይገልፀልኪ ገለገለ ኣይኮነን ሲሪየስ ኮንክን ስምዓኒ ስምዒቱ ክቆፃፀር ዘይኽእል ማለት ክናደድ ከለለ ክሳብ ፀግዒ ዝናደድ ልክዕ ልክዕ ኣኺ ልናገረኪ ኒአክምሽ እዚ ግዜ ሓላፋ እዩ ቃል እዩ ዘይሓልፍ ሰብ ተተቐይምካስ ከቢድ እዩ ኢሉ ለይሓስብ ማለት እዩ ክዛረብ ከሎ ክናደድ ከሎ ድል ኣቢሉ ክትምለስ ብዘይትኽእልሉ ልክዕ ብጣዕሚ ሕማቕ ነገር ልዛረበኪ ተኾይኑ ወይ ድማ ድርኡ ታይዶ ነይርናዮ ኣነስ ትኽኢሉ ኩሉ ነገር ኣፍርስ ለብል ብሎክ ልገብረኪ ብምሉእ ሜሴጃት ደሊት ልገብር ዓይነት ወዲ ተኾይኑ ክሕጎስ ከለተሎ ድማ ክሳብ ፀግዒ ሓጎስ እውን ክቆፃፀሮ ብዘይኽእል ልክዕ ማለት እዩ በቃ ክሳብ ፀግዒ ክገብሮ ዘይኽእል ድሕሪ ሰሙን ሓዳር ንገብር ኢና ድሕሪ ሰሙን ቀለበት ክኣስረልኪ ነዚ በቃ ለይብሉ ኮዩ ቡሽቡሽ ኣቢሉ ማለት እዩ 5 ሳንቲም የብሉን ቃል ዝኣትወልኪ ግን ናብ ሚልዮነራት እዩ ከምዚ ክገብረልኪ ከምቲ ክኾነልኪ ኣየድልይክን ክስኢሉ ለፍላፍ ማለት እዩ ናብ መልሓስ ንጉስ ክገብረሉ ክእል ለይኽእል ነገራት ኣብ ኣፉ ሒዙ ልዘር ክቆፃፀር ለይኽእል ውሽጡ ስምዒቱ ተኾይኑ እውን ኣየድልይክን ኣብ ከምዚኦም ዓይነት ወዳት ዓርስኺ ክትጥንቀቂ ለለኪ ከም ዝበለ ወዲ እዩ እውን ኣብ መወዳእታ እንታ ጓል ኣንስተይቲ ንኽከብዳ ንኽድብራ ዝገብር ብዙሕ ግዜ ናሎም ማዓንቲ ምኽሪ እያ ጠፊእክን ወዶ ይጠፍአክን ለኹ ይደኽመኒ ስለዝኾነ እዩ መፀክን ከምዚ ሓደ ሓደ ግዜ ብርህ ክልለይ ከሎ ዝኾነ ቶፒክ ሒዘልክን ክመፅእ እየ ኣብ ቀፃሊ ብካሊእ ሓሳብ ክንራኸብ ኢና ቻት